واش جماعة الفا كاع اللي راكم تشوفوا فيا دوكا، راح نلعبوا اليوم لو خيروك، Would you rather. تاع نلعبها in English parce que les questions in English more interesting, more fun. بصح نلعبها بالعربية باش تقدروا تبعوا انتيك، باش ما تلقاوش نتوما تانيك، parce que على بالي بلي ماشي كاع، si ce n'est pas la plupart اللي يشوفوني ما يهضروش vraiment anglais. تما ديروا لو خيروك بالعربية. لو خيروك عندهم اسئلة bizarre تانيك بالعربيه، don't get me wrong، عندهم اسئلة vraiment vraiment bizarres. راح نطاكليوهم ونشوفوا نريبونديو على كاش بايش انا 20 سؤال ولا عرفت هكذاك، ونشوفوا est-ce que جينا سؤال bizarre بزاف ولا لا لا. اول سؤال، لو خيروك لا تاكل مده 3 ايام، تاكل لحم نيء لشهر. لحم نيء لشهر بزاف. لحم نيء، ناكل لحم نيء انا normal، بصح ماشي لمدة شهر. لمدة شهر يتقبلك كاع واسمو ال système ديالك في ال corps ولا راح فيها. لا تاكل لمدة 3 ايام، اذا نقدر نشرب ماكش مشكل. تسمى لا تاكل لمدة 3 ايام، 47%. اوه، كاين الناس ما يحبوش ما ياكلوش، بصح هي في النص هذه normal. الرجوع 100 سنة إلى الماضي، التقدم 100 سنة إلى المستقبل. الماضي نعرفوه، عبالنا واش كاين في l'histoire في الماضي. 100 سنة للور صرات the Black Plague، كانوا هذا من بداو يبراو منها. Non, désolé، la grippe espagnole. صرات la grippe espagnole تاع 1920 ياك، اللي تشربكت الحالة تما كذا، مانيش غلطه. وبصراو الحروب كدا باك. 1920 ما كانش عام بزاف شباب، malgré كانوا بدا كان شغل تماك اللي بدا يتطور شوية العالم، بصح كان عالم مرنك. تما 100 سنة للماضي راه بالنا واش كاين، ما درنا والو. تقدم 100 سنة الى المستقبل، au moins نشوف واش كاين في ال futur، اذا كش ما تطور وما تطورش، اذا الجزائر مازالها كيما راهيك، اذا بوتفليقه مازال حي. La plupart خيروا يوليو 100 سنة للور. تحبوا الماضي. مكروه وفرحان، محبوب وتتعذب. مكروه وفرحان شريكي، محبوب وتتعذب هادي. مكروه وفرحان 80% كيما الناس. تصبح اقوى شخص في بلدك، تصبح اغنى شخص في بلدك. عندي ما ندير بالقوة شريكي، business، دراهم، money، I need the big ديتشيتش. تسلق الجبال، تزلج على الجليد. في زوج des activités انتيك اللي ماذا بيا نسيهم، بصح شكون اللي يكون خير؟ تسلق الجبال شريك. الذكاء، الحظ. الذكاء بدون حظ ما حيدير لك والو. على كل حال تسمى كي يكون عندك الحظ، ال situation اللي تكون فيها تقدر تخرج منها انت، بصح كي تكون ذكي تاني كان تقدر تحل. اباك صعيبة هادي، بصح كل واحد يحوس على واش ما عندوش، donc الحظ. اي 83% خير الذكاء، ما عندهمش. هاتف ذكي اخر طراز، رحله سياحية الى باريس لاسبوع. عندي ما ندير في باري لمدة سمانه، جيب لي iPhone 12 يا جدك، جيب لي iPhone 12. غالي على رحله الى اسبوع في لباريس. تشري لامبورغيني، تشري بوغاتي. بوغاتي ولا لامبو؟ هذاك في زوج طوموبيلات نحبهم من جدك، بوغاتي ولا لامبو. I'ma go with the Lamborghini. يقف عليك رجل من السومو بربع ساعة، يوجه لك بروس لي لكمة إلى المعدة. سومو، سومو، انت مهبول انت، يقتلك بروسلي، دبزه للمعدة تموت مع عند بروسلي. غير ريح عليا pendant ربع ساعة بنادم تاع سومو يا اخي، وقاعد برك ما حيدير والو. انا لا لا، تزيد وزن، تخسر وزن. نزيد وزن انا، واش قاعد واش نخسر في الوزن يرحم باباك؟ نزيد وزن، ما كتبوش واش من الوزن نزيد، نقدر نزيدو muscle. ان تكون حارس امن رائع، تعمل في FBI. حارس امن رائع اباش ما قوي في FBI، ما عندي ما ندير حارس امن انا. تتبرع ب1,000,000، تسجن 5 سنوات. بلا ما اسجن 5 سنوات نتبرع لك ب1,000,000. على بالك ماشي حاجه. What the fuck، 73% من الناس خيروا يجوزوا 5 سنين في الحبس وما يمدوش مليون. What a piece of shit world we live in. تفقد يديك، تفقد رجليك. يا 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 يا، افقد رجلي. اليدين، اليدين بزاف عزاز شريكي. اليدين دير بيهم، عندك ما دير بيهم. الرجلين توني ما تمشي ما تجري ما ترنك، بصح اليدين خدمة كاع باليدين. تلبس قميص ضيق، تلبس حذاء ضيق. حذاء ضيق خير. تشري بيبسي مع الزيت، شاي مع، تشرب بيبسي مع الزيت ولا الشاي مع الملح؟ بيبسي مع الزيت ما سيتها، الشاي مع الملح سيت، ماشي سيتها، سيتها ما بالي سيتها، لا لا لا، بصح على بالي بلي تجي وخ بيبسي مع الزيت. ام الزيت مرنكع باك تشرب الزيت، بصح اذا ما زيت الزيتون مليحه، شرب بيبسي مع الزيت. كون اصلع ونحيف يكون لديك شعر رائع وسمين. عندي شعر رائع انايا ونحيف، بصح لو خيروني اصلع ونحيف لا بيدش نسي نحفف فرطاس انا. جو مشمس جو ممطر، ça dépend، ça dépend. انا والقسطو من داك نحب ممطر، من داك نحب جو مشمس. كيما دوكا نفحت لي على جو مشمس. تستيقظ مع وجه مختلف ولكن نفس الشخصية. تستيقظ مع شخصية مختلفة ولكن نفس الوجه. عقليتي تبدل ويتبدل وجهي ولا يتبدل وجهي وتريح عقليتي. نسيي وجه مختلف على I like my face. بصح عقليتي صعيبة. اما نوض مع وجه مختلف وخلاص. او كاع قارداو وجههم. لديك 10 أصدقاء في الحياة الحقيقية، لديك 400 يعني 400 في الفيسبوك. كاين بزاف أخطاء إملائية في هاد l'application يا جدك. 10 في الحياة الحقيقية، شا يديروا les amis تاع الفيسبوك يرحم بابك. تغير جنسيتك، تغير أهلك جنسية. أهلي بمال الدنيا كاع ما نغيرهمش. تصبح شرطي فاسد، تصبح مجرم. اوه شرطي فاسد، دابا راك شرطي راك تما ما يتحلبولكش تمتم، اذا تحلبولك محشيت لك. بصح مجرم ça dépend واش من الاجرام دير، مجرم هارب من العداله، شرطي فاسد خير. بيج ملعقتي قرفه، ملعقة فلفل حار، ملعقة واحدة تاع قرفه باك واش دير لك يا جدك، parce que سيتها déjà واسمو cinnamon challenge. ملعقة فلفل حار ça dépend واش من الفلفل الحار ثاني، كاين فلفل حار من الفلفل الحار، اذا كاب ما حدير لك والو. قرفه 'cause I like القرفه. تكون لص، تكون متسول لص من الاخر. كاين بزاف اخطاء الاملائيه، نقولها ونعاودها. 100 تمرين ضغط تسمى 100 pompes ولا نجري 3 كيلومتر. صراحة في زوج نقدر نديرهم. عايش نفحت لي نجري مثل 3 كيلومتر بزاف، 100 تمرين ضغط مليحة. كلية الهندسة، كلية الطب، هندسة. قتال أسد، قتال دب. ضارب مع الدب انتيك. déjà ني حاب نضارب مع الدب parce que vrai خلوية. شفت les vidéos تاع عباد يضاربوا مع الدب des pros انتيك دب شغل انتيك. déjà ني حاب نعنق دبي يبانوا cute. لاعب كرة القدم على الواقع، كرة القدم على البلاي ستيشن. الواقع ما تمسخرش بيا بلاي ستيشن. تصبح فرس نهر، تصبح فقمة. hippopotame ولا فقمة؟ فقمة. hippopotame ولا فقمة؟ hippopotame يا جدك. hippopotame. ما تاكلش يومين، ما تشربش يومين. je préfère ما ناكلش يومين. تولد طفل ولا طفلة؟ ماذا بيا في زوج يجوني، بصح ماذا بيا نولد يكون عندي طفل قبل طفلة، تما نقول ولد. تاكل معجون اسنان، طعام كلاب معجون اسنان. Not know how to read, not know how to write. اش تقلبت فجأة الى العربية؟ واش خلاصوا الانجليزية، خلاصوا les questions بالعربية. معليش معليش، على كل حال الكاميرا ديشارجات، تسمى نكملوا 3 و 4 questions ونشوفوا ونقول لكم تبقاو على خير جماعة. تضع قانون جديد من اختيارك، لا يحكمك القانون، لا يحكمني القانون خير. تضرب شخص في الشارع، تاكل فلفل حار. ايش حاب نضرب بنادم بلا سبه، ناكل فلفل حار. الحظ، المال، المال. تملك اصدقاء، تتزوج فتاة تحبها. اصدقاء شريكي. تفوح منك رائحة كريهة للأبد، تشم رائحة كريهة للأبد. oh shit. مانيش حاب نشم رائحة كريهة للأبد. désolé. تكره الذي يحبك، يكرهك الذي تحبه. تكره الذي يحبك. تمشي على ركبتيك لمسافة 10 كيلومتر، تزحف على ظهرك لمسافة 1 كيلومتر. الزحف. تكون رجل أعمال باخل، تكون عاطل كريم. business شريكي. أن تكون رجل، أن تكون امرأة. رجل. تصبح قطة أليفة، تصبح كلب صيد. قطة أليفة شريكي، الماكلة والرقاد يا. المهم هذا ما كان جماعة. هذه هي لو خيروك. désolé كي طفات الكاميرا. تلاقاو فيديو الجاي ان شاء الله، يعني غدوة. هاي سلام.